كانوا يديروا معاهم داكشي ديال القانون وداكشي ضغطوا بزاف، داروا المشاكل بزاف، يعني بزاف الكيران هرسوهم، داروا المشاكل اللي جاو يتلقاو ليه، اللي جاو كيتكرفصوا عليه، المراه يتكرفصوا عليه، راجل يتكرفصوا عليه، دري يتكرفصوا عليه، كل حاجه يعني كيوقع هادشي كله، يعني ما كانش هادشي، كنا نكونوا غاديين في الامان، جايين في الامان، عندنا ثلاثه اربعات المرات ولا خمسات المرات لا تجينا شي حجره لا تجينا شي حاجه لا هادي. انا البارح ناعسه ومتكيه ودايره واحد الحاله قدام العساسه وقدام الناس مع البوليس، والناس كنسمع فيهم البوليس كياكلوا في العصا، المخزن كياكل في العصا، المخزن كله كيعرفني تما. انا من ايام الشمال وانا مكرفصه، من ايام الشمال، من ايام اللي تحيد الشمال وانا مكرفصه حالتي، انا ما كنت كندير لا شمال ولا والو، كنت كنخدم ولكن تشرف من الخوت اللي رجعني، رجعت باش نشوف هذاك الحاله اللي واقعه تما. انا ما عمرني عشت واحد العيشه اللي وليت نشوف شي حوايج تما، ما عمرني نظرتهم بزاف المشاكل كاينه تما، على هادشي اللي واقع، على هادشي ديال التكرفيس، على هادشي ديال الخنز، على لانكول، على بزاف الحوايج، بزاف بزاف بزاف، يعني كنغاضب انا هاد الحوايج ما كنحملهمش. الجوانات والقيامه، البيع والشراء ديال الفانيد، الويل، يعني كل خطره دايرين لهم حاله. الناس المخزن قدامي انا كنشوفهم اش كيديروا، الضغط ما بغاه لا الله ولا العبد، لان هاد الناس بحال بغا يخرجوا يجروا علينا، وبحال يعني ما بغاوناش نعيشوا، بغاو يشدوا الارض والبلاد، وداروا برارك، داروا حاله، ولدوا تم، زعطروا تم، بكره تم. انا كنشوف داك المنظر كيغضب، كنغضب على الله، كنبقى نصلي وندعي الله علاش وليت في هذه الحاله نشوف فيها. خرجوا حتى على الدراري، خرجوا على البنيات، خرجوا على كل شيء، ولدوا معاهم، زعطروا معاهم، كنشوف داك المنظر انا كيضرني قلبي، داك الشيء كله اللي واقع على البنات ولا الولاد ولا كل شيء. تم لانكول كيشربوا، المخزن تياكل العصا من طرافهم، اللي داز تما كيكريسو كيقولوا هادي وهادي، يعني دايرين واحد الحاله لا علا ترضى ولا صافي. ما انا ما تفهمش ليا داك الشيء، عشت داك الشيء وشتو بعيني، بعيني بعيني شتو، ما غنكذبش. والحل الوحيد وليدي هي قال مولاه تبقى العاده ترجع لمجاريه والعبد المولاه، يعني الناس كياكلوا العصا في غادين مسافرين كياكلوا العصا، كيخونوا ليهم، كيشفروا ليهم، الا ما حطيتيش راسك حوايجك يديروا البوس كيحيدوهم لك.